نفيق الصباح، نبدا نخمم وقتاش نشوف النهار. قوم بدل حوايجك، circulation، زعما نهار كيفاش بشوفه يا ربي، وقتاش بشوفه؟ جي 8:30، حتى صباح خير ما فماش. يا ربي وقتاش تجي 5:30؟ وتجي 5:30، روح شد ال commande، اقعد نص الليل، بعد نقوم نرقد ونقوم من غدوة بنفس الإحساس. كل يوم يتعدى بنفس الحكاية ونستنى فيه بشوفة. وليت نستنى في الجمعة كيفاش بشتوفة. وليت خنقة، خنقة صغيرة، وليت خنقة كبيرة. مشيت في ظهري، في كتافي، رزنت عليا، حسيت حتى ظهري تقوس. تلفت هكا وهكا، حبيت نسأل زعما شبيني، عاونوني. قالوا لي يا بنتي يزي يا اخي، شبيك ما تحمدش ربي؟ ربي هذاك هو العيشة اللي عطاه لنا، أرضى باللي عطاهولك ربي، يزي من الدلول، اكبر شوية. أنا ما نحمدش ربي، ما نصدقش يا ربي شبيني، كيفاش ما نحمدش ربي؟ ودرت على روحي ووليت اللوم في روحي وزادت الحمل عليا. الباهي في الحكاية اللي malgré الحمل اللي فوق ظهري كان رزين، كنت نقدم خطوة صغيرة أما كنت نقدم. ومن البعيد ريت عباد تتشبه لي، صحيح عندهم حمل أما تحسوا محليهم يشبهولي. عاونوني باش اللي حمل فوق ظهري بشوية بشوية سيبته في البحر. شديت ال pinceau وخذيت الألوان ولونت حياتي، يا محليه الألوان، محليه التابلو. هزيته وعلقته في بيتي باش نتفكر الدنيا محليها بالألوان. وبعد بجمعة مشيت للبادل وتعلمت اللي les objectifs متاعي لازم نخلطهم بالخطوة بالخطوة، وقد ما خطوتي تكون صغيرة ومتأكدة منها قد ما تكون l'objectif وال résultat أحسن برشا. وهكيكا وقفت وشقيت البحر، شقيت البحر وفهمت اللي بالخطوة بالخطوة زايدة لازمني نمشي للآخر. العبد اللي قدامي اللي جابت روحه وكي نحكي معه كلمة يعمل روحه ما سمعنيش، خاطر العبد هذاك زادا ينجم يكون عنده خنقة وقالوا له احمد ربي. صحيح انا نقول له احمد ربي، اما راهو احمد ربي معناتها عيش حياتك، خاطر ربي خلق لنا الدنيا دي باش نعيشوا، باش نعيشوا احلى عيشة. ما خلقناش باش نتعبوا، خلقنا باش نعيشوا. هكا علاش اليوم انا قررت il suffit pas d'exister, il faut vivre. وانا قررت باش نعيش، اي باش نعيش.